9 شهور. حاضر، انطلق. الشرطة. يا ربي، الوقتاش وحنا هاربين هكا؟ الوقتاه؟ ها أنا حاسة الحكاية هذه مش راح تخلص على خير. مريم، قولي الحمد لله اللي سلكنا بشعره. لا لا، الحمد لله. شوف يا بابا، شفت لو كان ماشي خديجة لو كان رانا رحنا فيها. مزية اللي حكيت لها حكايتنا. صح. ديك الطفلة مسكينه بنت فاميليا، من الله ان شاء الله تتزوج بالراجل اللي حبها وتحبه. شبيك الجمعة، نسيت بلي راهي متزوجة الطفلة، نسيت. كي تطلق، من الله ان شاء الله طلاق سعيد. آمين آمين. واش جينا نصيدوا المخايد؟ واش قلت لنا عايد الجمعية هنا؟ سيد المفتش، وراسك العزيز غير كانوا هنا راقدين ودوك ما نعرفوا وين راحوا. ماني واش كاين؟ ما تخافيش ما تخافيش، هذا بوليسية. واش جاو يديروا هنا؟ حوسنا كاع الدار حضارات وما لقينا حتى واحد. فتشتوا مليح؟ جاب لي ربي البلاغ اللي تلقيناه بلاغ كاذب. عيط الجمعي كانت هنا ومن بعد هربوا. تما كاين واحد قال لهم بلي انا جايين، كاين واحد complice في هذه الدار. انت هي خديجة العروسة اللي سرقوها، وانت مالها. لا لا، انت خديجة العروسة وانت مالها. عيلة الجمعي سرقت العروسة نهار عرسها بعد ما حضروا التصديرة، ومن بعد جابوها لهنا لدارك. السؤال اللي يقعد يطرح نفسه بإلحاح، يا هل ترى طلبوا منك دراهم باش يرجعوا لك الطفلة؟ أنا عرضتهم باش يتعشاو ومن بعد راحوا يرقدوا. تعرضي مجرمين لدارك باش يتعشاو ويرقدوا، على بالك واش راكي تقولي؟ بصح حنا ما كناش على بالنا بلي الشرطة يتحوس عليهم. سؤال موجه للحاجة. إيه، قالت لك الواقع. على كل حال اليوم اللي رانا عارفين باللي راكم تحوسوا عليهم، وانا بانوا لي ناس ملاح، ماشي مكتوب على جبينهم باللي مجرمين. انت باينة ما تشوفيش تلفزيون الحاجة. هو اللي يشوف التلفزيون باش يعرف إلا ربح في اللوطو. قمارجي. حوسنا على السيارة في كل مكان وما لقيناهاش. ما كان لا تحوسوا عليها، عندهم مدة من اللي هربوا. عيط للرجال وقول لهم يتبعوني. سيدي المفتش. وانا شكون عطيني دراهمي؟ واش دراهم؟ مكافأة 100 مليون يهضروا عليها في التلفزيون. 100 مليون normalement انت تعطيها لي. قلبت الدنيا، الوحدات الخاصة، les services، hélicoptère في السماء، باش كي نجي نلقى المخايط تحشمت. كيما جيتو retard. جينا retard، مالا رحت هات المخايط تلقى 100 مليون. جيب رجال وتبعني. قمارجي وبياع. اي يرحم نرقدوا. ركدي بنتي ركدي. ما قدرتش عينيهم يتقفلوا وحدهم. ماشي. واش فيها الطوموبيل؟ واش كاين رزقي؟ ها؟ واش وليدي ما تقوليش راح نطيحوا en panne درك، ولا la police مورانا يجروا. ها؟ ماشي وقته ماشي وقته. ما فهمتش. ها؟ فيريفيت l'essence. فيريفيت l'essence راه في النص با. النص. وين راه في النص؟ هاوديك ها في النص هاوديك. ما ديرش على l'aiguille وليدي، ما ديرش على l'aiguille مقريبيا هذه. انا l'essence خلاص. تسمع عندها الحمى هذه. رزقي علاش ما تنتبهش، علاش ما تفيريفيش؟ واش نفيريفي؟ دوك نقعدوا نهضروا يجوا la police دوك منا يدونا directement لل cellule. واش نديروا بابا؟ طبعوا. طبعوا واش ديروا؟ وين؟ كاين غير هنا واحد 12 كيلومتر ولا كاين station d'essence نديرو l'essence ونروح. 12 كيلومتر، 12000 متر نطبعوا. إيه، دبر دبر، انت قاعد على خاطر. بابا اسكت بابا تعيش. يا ربي انا ما قدرتش، خلاص فشلت فشلت. كيف طاحوا يا ربي. نروحوا لهذيك الدار. شوفي ساره، هي هذه الدار هذه. ماشي دار هذيك. هذه. ماما راني خايفة. رزقي بالعقل الغالي عن بالك، راني عيانه. جمعي انت على ما تطبعش. يدي انا يدي مريم، انت ماشي يدي نطبعها وحدي هذه. انت دايما يدك تشكا غير وقت اللي نسحقوك. يدي يدي. ماما واش بك؟ خير، شفت واحد طلع ومن بعد ما كانش وما بانش. لا بدي تخلعي فيها، ما كان والو، تخيلي برك تخيلي ما كان والو. يا ودي هذه بنتك وقيلا نعست ولا مش عارف. نعست نعست. وين تركن هذا انت؟ تهدر تهدر. شفت مش عاجبني الحال ولا قلبي مش مهني، قلبي مش مهني. امشي امشي كي نجيبوا l'essence. ماما طالع هذه تخوف. سكتي بنتي سكتي، تخوف ولا ما تخوفش؟ المهم يعطونا l'essence، حنا l'essence اللي جابنا لهنا بنتي. جمع ماشي عيب يعني قلب 3 تاع الصباح ندخلوا على الناس دركا. مريم يا مريم يا مريم، او قريب وقت الصلاة بكره الفجر، واش عن بالك؟ لا لا بابا شوفها مشعلين الضو واقيلا مفطنين. ايش شو قلت لك؟ صح. هم قاعدين عندنا السهر. سمعوا سمعوا البيانو. تسمعي البيانو ولا ندقدقي؟ بعدي بعدي. دقدق. ندقدق ندقدق. ها سكتي سكتي سكتي، انا في راسي. بابا الباب تحلت وحدها. ها؟ ناس مضيافين هذا، ناس مضيافين. هيا ندخلوا. دخلوا. ماليندا ماليندا. ما كان والو ما كان والو، يقول بالك مولاها غلقها بال télécommande. ماما ماما راني خايفة راني خايفة. انا تاني بنتي قلبي مش مهنيني، جاب يا ربي خير لنا نروحوا. ها؟ ايه ماما على بالك هاد ال château يخوف شوية مرهوب. هذا وين وصلتوا؟ عندكم وين تروحوا؟ هذا قاعد يتقصر، انا قاعدين هنا ما عندنا وين نروح. وين نروح؟ دخلنا باش نروحوا. انا هو مول هذا الدار، انا سير ناموس. خيار النمس، خيار النمس. انا الجمعي وهذو العائلة تاعي. احنا en panne في الحقيقة غير هنا en panne d'essence. ما جينا باش نقصدوك في القصر، الله يبارك الشباب هذا تاعك. كون غير نروحو فرات بابا ما كان لاه. بارك الله فيك. الحقيقة حنا رانا شوية مزروبين، خاطر خصنا غير شوية تاع l'essence، قلنا بالك يعني تقدر dépanner نا انت من الكراج. قسمي لحقنا برك pompe à essence. رانا كاع نحوسو على l'essence. على التفاني راه contraire. يعطيك الصحة. معليش ما كنا نشقيوك، خاطر حنا مازلنا بالك شوية تاع l'essence نقدروا نطبعوها باك غير هنا. هيا تبقى على خير. الله يعطيك الصحة. عندكم وين تروحوا. الليلة هذه راكم ضياف عندي. يلا تبعوني، مرحبا بكم. يلا. ما تقدروش تصوروه قداش راني فرحان. فرحان كي عمرتو بهذا الدار. ماشي عمرها. هاي كتر خيرك. نظن ما تعشيتوش. لا لا كتر خيرك، تعشينا في العرس قبل ما نجيو. محال انتو عندي وما تعشاوش. هذه زوجتي عذرا كولا. خيار الناس. شوف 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 سي الناموس، شوف كيفاش محبطها في الدروج، شفت؟ ماشي كيما واحد العباد. سكتي سكتي، هذاك راه خاضي عذرا، ماشي كيما انا عندي بوزنزل في الدار، ديك واحد ينجم لك ولا حبيت نحبطك هكذا انا من الدروج. اشفع عليها معليش. ايما شوف شوف شوف. مساء الخير. مساء الخير. تاتا سمحي لي تاتا، دخلنا عليكم يعني هكا بالبيجامات، الغالب قيمتنيش فيها. ما تقدروش تعشاو بهاد اللبسه، لازم تبدلوا. بصح انا نقدر نتعشى بالبيجامه، انا normal. علاش؟ تشوف فيك. نبدلوا عذرا كولا. بسم الله الرحمن الرحيم، الله يجعل هذه الليلة خير. امين. صباح الخير الحاج. وش جابك؟ هيا جوز جوز وليدي جوز. اسمحوا لي اذا قلقتكم، راني محني عليكم بزاف. قولي لي راكم ملاح؟ طمنوني. خديجة راهي مليحة؟ راني مليحة الحمد لله. خديجة راني تقلقت، جاني خبر بلي سرقات واحد العائلة. عائلة الجمعية ماشي سراقين، وهما اللي جابوني هنايا. سمعت ثاني بلي الشرطة جات تحوس عليهم هنا، ياك ما صرا والو؟ لا لا ما صرا والو، جاو يحوسوا على عائلة الجمعي كيما لقاوهم شراحوا. واش كاين؟ رجعوا la police. الزهر روح ترقد، واش دخلك في الشي اللي خاطيك؟ يما بالك جابوا لي 100 مليون تاع المكافأة، وراه 100 مليون. روح ترقد الزهر. ما عندي حتى مكافأة لك. روح. امين وليدي ما تاخدش عليه. امين اتكلم شوية مع خديجة ونحي لها هذيك الغمة اللي راهي في قلبها. ماني نروح نجيب له كسمه. اسمعني خديجة، الحكاية فتحت لي عينيا كي سمعت باللي سرقوك، قلبي قريب حبس. ماشي كيما الزواج نتاعك هذا، كل شيء مستخل في قلبي. امين خلاص، ياك قلت لك بلي راني مزوجه. الزواج باطل، الدين تاعنا ما يسمحش بلا الرضا تاعك. راني غلط. قولي لي راكي قابله بهذا الزواج؟ لا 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 ماهيش قابله. وهي علاش هربت وجات لعندي؟ ماني انا عمري ما كنت راضية بهذا الزواج، وانت على بالك. ما لا بطلي هذا الزواج، بيني لي بلي ما زلت تحبيني. لازم نتفاهموا. ايه اذا حبيتوا تتفاهموا اتفاهموا درك. ماني خلاص ما نسيتش نتكلم. ها اسمعيني خديجة، حبيت نهضر معاك ونفتح لك قلبي. كما قلتي راكي مرأة متزوجة، ونهار تحرري من هذا الزواج المحتم تصيبيني هنا. إن شاء الله. كل شيء بالمكتوب. على خير. كي شابه بنتي. صح انت تاني بابا عندك فيستا شابه. كولي بنتي كولي. وسام كولي ماما كولي، بنينه على الكيف. ها؟ ما ناكلش، مانيش جيعانه. كاش واحد يشبع من الكبده؟ خذي راي منك. هيا كولي. با هاك دوك شوية قلب بنين او طيب كيما تحبوا انت با. يعطيك الصحة وليدي. تاع الاقل خممت على بابك، ماشي كيما شي ناس. بصح القلب هذا بنينه، عمري ما كليت قلب كيما هذا. تسمى هذه واقيلا la spécialité تاع الدار تاعكم هنا. هذه عادة جدودنا. على بيها انا تاني شكيت فيكم ماكمش من هنا، باين الدم تاعكم ما يشبهش لتاعنا. عندك الحق، ماناش من هنا، بصح نحبوكم. الله يسلمك. على خاطرش الدم تاعكم خفيف. كل سي جمعي كل، الكبده والقلب يزيدوا في الدم. حبت تقول نحبوكم على خاطر دمكم سخون وقلبكم حار. حقا فكرتني في الحال، ما عندكمش شي هريسه؟ بابا الهريسه 4 تاع الصباح، خمم شوية في صحتك. يعطيكم الصحة، والله لا عشاء هايل، كتر خيركم. هيا الدراري زربوا كملوا باش هذاك هو وقت باش نروحوا. شي معي واش بيه؟ بابا ريح، بابا ريح. أنا نروح عشيل الكبدة بيك التعب يا الجمعية. ارتاح ارتاح ارتاح. مريم. بابا بابا أساوي دور ماما. يعيش. وش حطيته هنا في الماء ماكلة؟ وش فيها؟ ها؟